إذا سقطت من سفينة فقد تصل سرعتك إلى 40 ميلاً في الساعة، مما يؤدي إلى غمرك بسرعة في عمق الماء. ولكن إذا تمكنت من العودة مرة أخرى فمن المرجح أن تكون السفينة بعيدة جداً، مما يجعل من المستحيل تقريباً رؤيتها. الآن إذا رأى شخص ما سقوطك فسوف يوقف السفينة، لكن جهود الإنقاذ هذه يمكن أن تستغرق وقتاً طويلاً، لذا سيتعين عليك الانتظار في المحيط لساعات إذا عثروا عليك على الإطلاق.